أعوذ بالله السميع العليم ومن الرجيم الكريم والسلطان الكبير من الشيطان الرجيم. بسم الله خير الأسماء، بسم الله الذي لا ضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: من أراد الدنيا فعليه بالقرآن، ومن أراد الآخرة فعليه بالقرآن، ومن أرادهما معا فعليه بالقرآن. اخوتنا اخوة الإيمان والإسلام، نعيش الآن في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة. يتلو علينا سائلكم العالم القرآني السعيد فضيلة القارئ الشيخ أحمد سلمان. ندعو له بالتوفيق ولنا ولكم بحسن الاستماع، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والمستضعفين من الرجال والولدان
ربنا أخرجنا من هذه القرية واجعل لنا من لدنك واجعل لنا من بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبيل الله الذين يشكون الحياة الدنيا بسم الله الرحمن الرحيم بسم ومن يقاتل في سبيل الله
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والولدان الذين يقولون أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الذين آمنوا يقاتلون في سبيل والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان
وأقيموا الصلاة كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية. وقالوا ربنا لم كتبت علينا وقالوا ربنا لم كتبت علينا لم كتبت علينا القتال
قل متاع الدنيا قليل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى يدرككم
وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة وما أصابك من سيئة من نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله
ما أصابك من حسنة فمن وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد من يطع الرسول فقد ومن تولى أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله فأعرض عنهم وتوكل على وكفى بالله وكيلا وكفى بالله
أفلا يتدبرون أفلا يتدبرون ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا صدق الله وبالحق انزلنا وبالحق نزل وما ارسلناك الا مبشرا ونذيرا وقرآن الفرق وذكرى الناس على مكسر ونزلناه تنزيلا. وهكذا اخوتنا اخوة الايمان والاسلام عشنا في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة. تلا علينا لكم العالم القرآني السعيد فضيلة القارئ الشيخ أحمد سلمان القارئ بجمهورية مصر العربية والمقيم بمدينة السابع منوفية. هندسة مكبرة الصوت ومخازن الفراشة الكبرى بأولى وكبرى مخازن الفراشة محافظة كفر الشيخ. إدارة المعلم عبد اللطيف عبد السلام جمعة المقيم بالزعفران.